السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غادي نديرو ان شاء الله لا غرامير، صفحة رقم 74 74 الوحدة الثالثة الأسبوع الأول. اوبجيكتيف الأهداف ديال هاد الدرس هذا ايدونتيفيي لا فراز ديكلاراتيف، نتعرفوا على الجملة التصريحية أو الإخبارية، اي لا فراز انتروغاتيف والجملة الاستفهامية. الهدف الموالي برودوير دي فراز ديكلاراتيف، ننتجو أو نصوبو دي فراز ديكلاراتيف جمل اللي هي تصريحية أو إخبارية، اي انتروغاتيف وجمل استفهامية. العنوان ديال الدرس لو تيتر لا فراز ديكلاراتيف اي لا فراز انتروغاتيف. هذه الحصة الأولى، الجملة التصريحية أو الإخبارية والجملة الاستفهامية. ce que je sais ما أعرف، لي لي فراز اقرأ الجمل، لي لي فراز كوش لا كولون كي كونفيان. غادي نديرو علامة على العمود المناسب. عندي عمود فيه بوز اون كيستيون، يعني هاد الجملة هادي كتطرح سؤال، وعندي العمود الثاني فيه دون اون انفورماسيون، كتعطي معلومه. الا كانت الجمله كتطرح سؤال غادي ندير علامه في هذا العمود هذا، الا كانت الجمله كتعطي معلومه غادي ندير علامه في هذه الجمله في هذا العمود هذا. اذا غادي نقراو الجمل. اسكيل جوغا افيك نو، واش هي غادي تلعب معانا. اذا هنايا كنلاحظ بان هذه الجمله هذه ما كتعطيني حتى شي معلومه، ولكن كتطرح سؤال، يعني شي حد كيسول كيقول واش هي غادي تلعب معانا. اذا غادي ندير علامه بوز اون كيستيون هنايا. ندوزو الجمله الثانيه. سليم لونس لا توبي افيك ادريس، يعني سليم كيرمي الخضروف او التريمبو افيك ادريس، بمهاره او لا باتقان. هنا هاد الجمله هذه كتعطيني معلومه، وعرفنا بان سليم كيرمي الخضروف باتقان او لا بمهاره. دونك هاد لا فراز هذه دون اون انفورماسيون، كتعطيني معلومه. ندوزو للجمله الثالثه. لا ريكرياسيون est un espace de jeu، الاستراحه هي فضاء للعب او هي مكان للعب. هنايا يعني هاد الجمله هذه كتعطيني معلومه، عرفنا بان الاستراحه هي فضاء او مكان للعب. اذا ما كتطرحش هاد الجمله هذه، ما كتطرح لناش سؤال، ما غاديش ندير علامه هنا، ولكن غادي ندير علامه هنا دون اون انفورماسيون. Où se déroule la partie de football؟ أين تقام أو أين تجرى مباراة كرة القدم؟ هاد الجملة هذه ما كتعطينيش معلومة، ولكن كتطرح سؤال. pose une question. غادي ندير علامة هنايا. je réfléchis et je manipule. صالح n'aime pas jouer à la marelle. صالح ما كيبغيش يلعب بالشريطه اولا بالحجله. اذا هنايا عرفنا واحد المعلومه بان صلاح ما كيبغيش يلعب بالحجله. الجمله الثانيه لا فراز بي. vas-tu participer à la balade en forêt؟ واش غادي تشارك في النزهه في الغابه. اذا هنايا عندي اون كيستيون. لا فراز لا دوزيام كيستيون. لي لي فراز، قرا الجمل قريناهم. quelle information apporte la phrase A؟ شنو هي المعلومه اللي كتعطينا لا فراز A اللي هي هذه؟ صلاح نيم با جوي على ماغيل. اذا هاد لا فراز A كتعطينا معلومه بان صلاح ما كيبغيش يلعب بالحجله. اذا هذه هي المعلومه اللي كتعطيها لنا واللي ممكن نكتبوها. دونك لا فراز A nous informe que صلاح n'aime pas jouer à la marelle. كتعطينا المعلومه اللي كتعطيها لنا هي ان صلاح ما كيبغيش يلعب بالحجله. لا فراز A nous informe que صلاح n'aime pas jouer à la marelle. ندوزو la troisième question. que fait celui qui parle dans la phrase B؟ يعني شنو كيدير هذاك اللي كيهضر في لا فراز B؟ فاش كيقول vas-tu participer à la balade en forêt، شنو كيدير؟ il pose une question، كيطرح سؤال. دونك هنايا il pose une question، كيطرح لنا سؤال. par quoi se termine cette phrase؟ باش كتنتهي هذه الجمله هذه؟ par quoi se termine cette phrase؟ donc cette phrase se termine par un point d'interrogation، كتنتهي بعلامه استفهام. اذا كنكتبوا cette phrase se termine par un point d'interrogation. هاد الجمله هذه الثانيه B se termine par un point d'interrogation. هاد العلامه هذه كنسميوها un point d'interrogation. Cette phrase se termine par un point d'interrogation. ندوزو la question numéro 4.
comment est la lettre qui commence chaque phrase. كيفاش دايره الحرف اللي كيبدا اللي كتبتدأ به كل جمله. اذا هنايا عندي في الجمله الاولى عندي اس ماجيسكول، وهنا عندي في الجمله الاولى في ماجيسكول، لان كل جمله دائما كنبداوها avec une majuscule. Donc ممكن نكتبو la lettre qui commence chaque phrase est en majuscule. يعني جمله الحرف اللي كنبداو به كل جمله كيكون est en majuscule دائما. اي جمله كتبدا بماجيسكول. ندوزو دابا la question numéro 5. Par quoi se termine chacune de ces phrases. إذا هنايا كنلاحظوا بأن الجملة الأولى se termine par un point et la deuxième phrase se termine par un point d'interrogation. إذا دائما في الآخر ديال الجملة كنلقى un point أولا كنلقى un point d'interrogation أولا كنلقى un point d'exclamation علامة التعجب. هادو كنسميوهم كنسميوهم هاد العلامات هادو يعني نقطة أو علامة تعجب أو علامة استفهام أو علامة تعجب كنسميوهم دي سيني دو بونكسياسيون، كنسميوهم علامات الترقيم. إذا chacune de ces phrases غادي نكتبو chacune de ces phrases يعني كل وحدة من هاد الجمل هادو de ces phrases se termine تنتهي par un signe كتنتهي بعلامة ديال الترقيم par un signe de ponctuation. دائما أي جملة كتنتهي بان سيني دو بونكتياسيون كما قلنا، اما كتكون عندي نقطه اولا بوين دانتيروغاسيون يعني علامه استفهام اولا بوين ديكسكلاماسيون علامه التعجب. ce que j'ai appris ماذا تعلمت. اذا هنايا كومبليت لا ريغل افيك اتميم القاعده ب. اذا اما غادي ندير انتيروغاتيف استفهاميه، ديكلاراتيف تصريحيه او اخباريه، بوين دانتيروغاسيون علامة الاستفهام أولا بوين نقطة أولا ماجيسكول يعني حرف كبير. une phrase qui apporte une information يعني جملة اللي كتجيب لينا أولا كتعطينا معلومة ou raconte un événement أولا كتحكي لينا واحد الحدث est une phrase. شنو كنسميوها هذيك الجمله اللي كتعطينا معلومه اولا كتحكي لينا واحد الحدث كنسميوها une phrase déclarative، كنسميوها جمله تصريحيه او اخباريه يعني ما كتوضع ليناش سؤال ولكن كتعطينا معلومه او كتعطينا يعني شي خبر déclarative. Elle commence par une majuscule. دائما اي جمله كتبدا بماجيسكول. Elle commence كتبتدئ par une majuscule كتبدا بواحد الحرف كبير. Elle se termine par وتنتهي ب par un point كتنتهي بنقطه. دائما اي جمله ديكلاراتيف كتبدا بماجيسكول وكتنتهي بنقطه par un point يعني هي هذه. une phrase qui pose une question يعني شي جملة اللي كتطرح لينا سؤال est une phrase شنو كنسميوها une phrase interrogative جملة استفهامية interrogative. elle commence par une majuscule دائما أي جملة كتبدا بماجيسكول كيف ما كانت. elle se termine par un point d'interrogation كتنتهي بعلامة الاستفهام par un point d'interrogation. je vérifie mes acquis يعني أقوم مكتسباتي. écris le signe de ponctuation qui convient اكتب علامات الترقيم المناسبة. واش غادي نكتب بوين نقطة او بوين دانتيروغاسيون، اما غادي نكتب نقطة اولا بوين دانتيروغاسيون كيف ما شفنا. الا كانت اون فراز ديكلاراتيف غادي نديرو لها نقطة بوين، الا كانت اون فراز انتيروغاتيف غادي نديرو لها علامة استفهام يعني علامة هاد بوين دانتيروغاسيون. لا فراز ا
est-ce que tu aimes faire des randonnées à vélo ou à pied؟ واش كتبغي دير رحلات اولا خرجات افيلو يعني بالدراجه اولا على الرجل؟ اذا هنايا راه عندنا اون كيستيون غادي ندير ان بوين دانتيروغاسيون. هذه سي اون فراز انتيروغاتيف. بي لو سكرابل هو واحد اللعبه اللي كنكونوا فيها واحد الكلمات. ايت ان جو باسيون هو واحد اللعبه ممتعه او شيقه. اذا هنايا هذا سي اون فراز ديكلاراتيف كتعطينا هي معلومه. نديرو نقطه. كو بريفيرتو شنو كتفضل؟ ماذا تفضل؟ لي جو ديكيب الالعاب الجماعيه اولا الالعاب ديال الفرق، او لي جو انديفيدويل اولا الالعاب الفرديه. ماذا تفضل؟ الالعاب الجماعيه اولا الالعاب الفرديه؟ الالعاب الجماعيه بحال كره القدم بحال الباسكت بحال هادو كيسموا العاب جماعيه. الالعاب الفرديه بحال الجري السباحه كيسموا العاب فرديه. Que préfères-tu les jeux d'équipe ou les jeux individuels؟ هنا كنلاحظ بان هذا عندي سؤال، اذا غادي ندير ان بوين دانتيروغاسيون، غادي ندير علامه استفهام لان هذه سي اون فراز انتيروغاتيف. وهكا كنكونوا سالينا الصفحه رقم 74. الى حصه مقبله ان شاء الله. ما تنساوش تشاركوا في القناه، بارطاجيوها مع الاصدقاء ديالكم. شكرا على المتابعه والى اللقاء.